أقوى من الشمس في الآفاق إشراقا، في الآفاق إشراقا. دين حنيف يرينا الحق براقا، براقا. أقوى من الوهم في عقل بلا رشد، حق يزيد مع الأيام إحقاقا. أقوى من الظالم المقطوع دابره، شعب تحمل في مولاه ما لاقا. شعب بأكناف بيت القدس مسكنه، ما زال في ساحة الإقدام سباقا. إني أبجل هذا الشعب أحمله في القلب حبا وإحساسا وأشواقا. أراه في غمرات الحرب ممتشقا سيف البطولة مثل السيل دفاقا. شعب يوجه للدنيا رسالته، ما لان في قبضة الباغي ولا انساقا. ألقى على مسمع الدنيا انتفاضته، وأطلق الحلم المحبوس إطلاقا. لاقى عدوا بلا وعي ولا خلق، فكان أحسن في الميدان أخلاقا. صارت فلسطين رمزا للإباء، وما زالت تواجه ضلالا وفساقا. في قلبها ساحة الأقصى وقبته، وبيرق للهدى ما زال خفاقا. شعب البطولات في أكناف مقدسنا، ما زال أطول بين الناس أعناقا. لو استطاعت نجوم الليل لانسكبت عطرا على ثوبه الفضفاض رقراقا. لانت صخور وما لانت عزيمته، ولم يفاوض خبيث الطبع أفاقا. في كفه قلم تختال ريشته، ما زال يكتب للعلياء ميثاقا. ما زال يكتب للعلياء ميثاقا. لو استطاع شعاع الشمس صار لما يخط من قصص الأبطال أوراقا. يا قبة المسجد الأقصى أراك على مرمى الحصات وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد المسجد الأقصى بأعيننا، وقد ملأنا به قلبا وأحداقا. تراه أعيننا والعجز يقتلنا غما ويؤلمنا حزنا وإرهاقا. إلى متى؟ أإلى أن نستفيق على تطاول المعتدي هدما وإحراقا؟ كأننا ما نرى طوقا يحاصره من العدو وتحت الأرض أنفاقا. يا ضيعة الأمة الغراء يسجنها ذل فتطرق للأعداء إطراقا. أمامها المسجد الأقصى الأسير، وما مدت لإنقاذه كفا ولا ساقا. كأنها لم ترى الفاروق حين مشى يقود بحرا من الأبطال صفاقا. وحين ألقى رحالا عند جابية قد أبرق العزم في عينيه إبراقا. وحين لاحت على الأقصى بشائره وأغدق العدل بين الناس إغداقا. جاء التواضع يمشي في براثنه، ويزهق الكبر والتطبيل إزهاقا. يمشي ويركب لا كبر ولا بطر، قد أشرق الحب في جنبيه إشراقا. مشى إلى المسجد الأقصى يحركه إيمان قلب حوى عطفا وإشفاقا. ما جاءه عمر الفاروق في صلف، بل جاءه مؤمنا بالله تواقا. تمسكوا بالإيمان ولا تهنوا. الله أكبر. إما طريق إلى النصر، وإما طريق إلى الجنة. كادت مفاتيح أقصانا وقد أمينت في راحتيه ترين الدمع مهراقا. دمع البشارة أن الله أعتقها من قبضة الكفر والإلحاد إعتاقا. إني أقول وإن طار العدو بمن
والاه من أمة الإسلام واستاقى. وإن رأينا خيانات تؤرقنا من بعضنا، ورأينا خائنا عاقا، يا شعب مقدسنا هذه بلابلنا تشدو، فلا تخش نعابا ونعاقا. الحق في القدس محفوظ وإن كذبوا وأطلقوا لاختلاس الوعي أبواقا. الحق في القدس محفوظ لأمتنا، الحق في القدس محفوظ لأمتنا، دينا وعقلا وتاريخا وأعراقا.